أيوه. هناك من قال من أهل بغداد، يعني وضع عنوانا لفت نظري وصراحة يعني أصابني بالارتياب والقلق على ما قالوا. هو قال: السعال قاتل، وإذا ما تركته ولم تذهب إلى الطبيب قد يسبب مضاعفات كثيرة، منها على حد ما قاله التدرن. دعنا نبدأ من العنوان الأول الذي قاله، هذا العنوان الكبير: السعال قاتل. هل هذه جملة صحيحة طبيا؟ يعني هي طبيا غير صحيحة. السؤال زي ما قلنا هي عملية صحية، هي عرض طبي ممكن يحدث للمريض أو يعني الإنسان، يكون له يعني مصاحبة مو أعراض أخرى ممكن تؤدي إلى مرض معين. مهم. فهو السؤال عارض طبي يكون بينشأ وجود علة أو حالة صحية في المريض يحتاج لها يعني علاج، و- أو بس إنه الشفاء والاختفاء المرض نفسه زي الحالات وبالتالي الفيروسية. الكحة أو السعال ليس في حد ذاتها مرض، هي عرض لمرض. عارض لمرض معين أيضا. آها. أيضا من بين ما قيل على لسان أهل بغداد أنه في ناس عندما تنصاب بالسعال تذهب للصيدلية وتأتي من الصيدلية بأي دواء يهدئ من السعال. هل هذا صحيح يا دكتور؟ هو في بعض الأحيان بتصير الكحة لما تصير بشكل يعني شرسة أو بشكل كثير بشكل يومي، ويبدأ المريض ينزعج ويبدأ تصير مع بعض الحالات اللي هي الكحة الغير مريحة حتى في الحديث في الأكل. فإن بعض الأحيان نحتاج نعطي مهدئات للكحة تخفيفها. بس دائما ننصح إنه استخدام هذه المهدئات في حالات معينة وليس كل الحالات. يفضل دائما يكون يعني استخدام اللي هي يعني العلاجات اللي تحتاج العلاج المسبب للكحة للشفاء من الكحة. مهم.